مرحبا، أنا اسمي داليا. حبيت أشارك معك modeling agency. Modeling agency. Okay، من وين سمعتي عنا please؟ على الفيسبوك. Okay، وكيف كيف يعني عملية ال registration، التقديم على الطلب، كان صعب، سهل؟ لا، كثير سهلة على فكرة. Okay، وين حابة تسافري؟ Emergency. وين؟ ممكن فرنسا كمان. فرنسا، okay، nice. اشمعنى فرنسا؟ يعني ليه فرنسا؟ بحبها. تحبي باريس؟ باريس وجمال باريس. Okay، شو لونك المفضل؟ Blue. ايه، blue، تحبي ال blue؟ Yes. اللون هذا يعني ضد الحسد على فكرة. بحبه كثير. Okay، طيب، كيف تجربتك بالصور، بال staff، ال team اللي اشتغل معك؟ كثير كان حلو وسهل ومريح. Okay، شو بتحبي تحكي لكليكس بنهاية هذا الموضوع؟ بحب احكي لهم هم كثير حلوين واحلى مما توقعت صراحة. Okay، اهلا وسهلا فيكي. أهلا فيك. واهلا فيكي داليا، تشرفنا بالشغل معك. شكرا كثير. اتمنى لك التوفيق، bye.